Voilà. هذا هو العلام تاع الكلاب تاعكم. هذا هو العلم اللي تبدلوه بالعلم تاع الإخوان السوريين الأحرار. تو تو تاع الجردان. هذا هو الإعلام تاع الجردان. شوف فيه اليوم يجردلوش الدبابة. هام الجردان تاعكم. ها تفو مزق فيه الساعة. تفو. إذا كان حبيتو تبدلو نتوما عالم الأحرار تاع الكلاب، هاوليكم ال drapeau تاعكم الكلاب يا طحانين. Drapeau vive le drapeau تاع سوريا، موش هذا drapeau تاع سوريا بالاحمر مش بالاخضر. منين جبتو هذا؟ حبيتو ديرو كيما الجردان تاع ليبيا. عليكم ال drapeau تاعكم واحد الكلاب. جعلوا في بابه النار. دزوا معاهم. راني في قسنطينة في الجزائر ودزوا معاهم يا الجردان. هاو ال drapeau تاع باباكم الحلوف، حبيتوه تبدلوه بتاع سوريا الاحرار. يا الراس المنتنه، يا الراس الخامجه. Vive l'Algérie، vive les Algériens مهما يكونوا. تحية الجزائر والجزائريين، تحية بلاد الابطال والشهداء، تحية بلاد الاحرار اللي حروا وطنهم بيديهم بذراعيهم. ما يستناوش الناطو يجيهم، ما يستناوش امريكا واسرائيل. يا واحد الكلاب زوج فرنك تبيعوا بلادكم. يا واحد الدايوتين، يا واحد الخباثه. À bas les traîtres، vive l'Algérie، vive les Algériens les Algériennes. تحية الدولة الجزائرية. موتوا بغيتكم يا واحد الكلاب.